السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقاريه. ان شاء الله جبتكم واحد المنزل محفظ كاينه في مرجان، في تجزئه مرجان، ماشي في اهلا، هذه في مرجان اخوتي، طريق الرباط، كاينه في طريق الرباط في مرجان. مساحة فيها 120 في الارض، في الطبقة الاولى عطية 135، تبارك الله مساحة كبيرة، فيها جوج كراجات كبارين على الطريق ديال 16، الطريق كبيرة ديال 16 بزاف، جوج كراجات كبارين وثلاثة طبقات، الدار جديدة مصلوحه مفينيه وكتباع بالفرش بالاثاث ديالها، كتباع بالفرش بالاثاث، يعني الاثاث اللي فيها ماشي كلشي ماجي على برا، la finition روعه، الاثاث ديالها كلشي، الدار تبارك الله كبيرة، تجزئه محفظة كاملة في مرجان. الثمن ديالها 500 مليون، 500 مع المفاهمه، راه الثمن قابل للنقاش، 500 مليون وفيها المفاهمه. ساعتك اللي بغاها 105، راه كاين السوارات، السيد يفتح لك، السي محمد يفتح لك، تدخل تشوفها من داخل، عجباتك توكل على الله. ثمن 500 مليون مع المفاهمه، كاينه في مرجان طريق الرباط، اللي بغاها 105. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامة.